والسجون و111 يوم ديال الاضراب وديال الاعتصام بالرباط وديال الاعتقال. اليوم من السبعينات الاستاذ ما تعتقل حتى تعتقل في عهد هاد التنسيقيتين. الاستاذ من السبعينات ما توقفت الاجرة بهاد القوه، يعني ومن خلال الاضراب حتى طالت الاساتذة حاملي الشهادات، وهذا يشرفنا لانهم بشهادة الجميع ما عمرهم كانوا يتصوروا ويتوقعوا في ظل الممارسات ما عمرها عرفها المغرب غتنزل 6000 استاذ واستاذه المدة ديال 111 يوم. اخوة الاخوات، اللي ناكدوا عليه واللي عرفوا الجميع هو ان الاساتذة رغم لان النضال والتجارب النضاليه علمتنا ان النضال المد والجزر، فعلا هناك جزر، ولكن فليستعدوا للمد ان شاء الله. اكثر من 6000 استاذ واستاذه غادا تكون في المستقبل ان شاء الله، وخاصة اذا ما استمرت الوزارة في التعسفات البعيده. اذا الاخوة الاخوات، نقولوا لهم راه واخا يعتقلوا، واخا يوقفوا الاجور، واخا المجالس التاديبيه، غنبقاو مستمرين، واخا 50، واخا 30، واخا يبقى واحد، وما عمرنا غادي نركعوا ليهم، ما عمرنا غادي نوافقوا على هذاك المخطط الجهنمي ديالهم. وقمعني وزاد قمعني.